السلام عليكم. هاد لا فيديو راح تكون فيديو تطبيقي على الجزء الاول تاع لي زالغوريثم اللي شفنا فيه السينتاكس تاع الالغوريثم، لي تيب دو فاريابل اي لي انستركسيون امبورطونط في لي زالغوريثم. دونك في هذا التمرين راح نشوفوا جمع وطرح وضرب عددين صحيحين، تسمى راح نحسبوا لا سوم ولا سوستراكسيون اي لا مولتيبليكاسيون دو دو نومبر اونتي. اول حاجه نبداو بلو مو كلي الغوريثم. كل هنا راح يكون الغوريثم. دو بوين. الاسم تاع الالغوريثم لازم يكون سينيفيكاتيف، تسمى عنده علاقه بالتمرين. حنا لهنا راح نبداو بلا سوم، دونك لهنا نسميه سوم. بوين فيرغول. نروحو دركا لا بارتي ديكلاراسيون. لهنا باش ندير لا سوم نحتاج دو فاريابل. نكتب فاريابل دو بوين. اول فاريابل نسميه اكس، ندير فيرغول. تاني فاريابل نسميه ايغريك. دو بوين دو تيب اونتي. بوين فيرغول. علاه هنا درت فيرغول بيسكو لهنا لي دو فاريابل اكس و ايغريك راهم دو ميم تيب، عندهم نفس النوع. كون جا النوع تاعهم مختلف كل وحده نديرها في سطر واحد ونبدلها النوع تاعها. دونك لهنا درت لا بارتي ديكلاراسيون، ديكلاريت دو فاريابل. نروح دركا لو كور تاع الالغوريثم. ديبي. اول انستركسيون لازم نبين لوتيليزاتور واش لازم يدخل. دونك لازم نافيشيلو ان ميساج نقولو على سبيل المثال اونطري سيل فو بلي دو نومبر اونتي. دونك لهنا ندير لانستركسيون اكرير اللي راهي تاع لافيشاج، ندير لهنا اون شين دو كاركتير اللي راح تتافيشا لوتيليزاتور في ليكرون. اونطري s'il vous plaît deux nombres entiers. نغلق الشين دو كاركتير ونغلق الانستركسيون، نختم الانستركسيون بوين فيرغول. دونك لهنا لوتيليزاتور على بالو واش لازم يدير، لازم يدخل دو نومبر اونتي. ندير لهنا الانستركسيون اللي راح تستقبل لي لا فالور اللي دخلها لوتيليزاتور. لا فالور هذيك نخزنها داخل فاريابل. دونك لهنا داخل لو فاريابل اكس والفاريابل ايغريك. ندير لهنا لير اكس بوين فيرغول اي لير ايغريك بوين فيرغول. دونك لهنا لوتيليزاتور راح يدخل القيمه الاولى يحطها لهنا في الاكس، القيمه الثانيه راح يحطها في الايغريك. نروحو دركا نكالكوليو بلا سوم تاع لي دو فاريابل. بعد ما نحسبو لا سوم تاع لي دو فاريابل نحطو الريزولطا في فاريابل خلاف. الفاريابل هذه على سبيل المثال نسميها الفاريابل زد. دونك لهنا نزيد لي فاريابل زد اكس ايغريك زد دو تيب اونتي. علاه؟ بيسك اونتي زايد اونتي يعطينا اونتي. الانستركسيون تاع لا سوم هي اكس بلس ايغريك نافيكتيها في زد. مننساش بوين فيرغول. دونك لهنا درت لا سوم تاع اكس و ايغريك وحطيتها في الزد. نحتاج درك نافيشي لو ريزولطا. ندير اكرير ندير شان دو كاركتير لا سوم دو. نغلق الشان دو كاركتير ندير فيرغول اكس نزيد فيرغول نزيد شان دو كاركتير نحط لهنا بلس نزيد فيرغول نزيد نحط لو فاريابل ايغريك فيرغول نزيد شان دو كاركتير يساوي فيرغول نحط لو فاريابل زد. نغلق هاد الانستركسيون وندير بوين فيرغول. واش درت لهنا؟ درت شان دو كاركتير الاولى اللي هي هادي لا سوم دو، درت فيرغول حطيت من بعد وراها لو فاريابل. دونك هادي سي ان فاريابل
y c'est un variable z c'est un variable في حين انه هذه c'est une chaîne de caractères وهذه c'est une chaîne de caractères اللي هما هادو. ولي فيرغول هادو يسيباريو لي فاريابل مع لي chaînes de caractères. اذا لهنا واش راح يتصافيش على لوتيليزاتور؟ راح يتصافيش له لا سوم دو هاد الفاريابل بلوس راح تتصافيش كوم شين دو كاركتير، نزيد قدامها الفاريابل إيكغيك، نزيد الرمز يساوي كوم شين دو كاركتير، ونحط قدامها لو ريزولتا تاع اكس بلس إيكغيك لي افيكتيتو في زد. دونك لهنا نجربو ليكزيكسيون. اول حاجه واش راح يصرى؟ راح يتصافيش على لوتيليزاتور في ليكرون هاد الميساج اونطري s'il vous plaît deux nombres entiers. لهنا لوتيليزاتور على بالو واش راح يدخل زوج. الفالور الاولى على سبيل المثال 5، والفالور الثانيه اللي راح يطابيها هي زوج. دونك لهنا راح يدخل 5 ولهنا راح يدخل زوج. لهنا واش حيصرى؟ راح يصرى 5 زائد 2 تعطيني 7. واش يصرى بعد ما يدخل لوتيليزاتور لي دو فالور؟ راح يصرى ان افيشاج. وقبل ما يصرى لافيشاج كاينه اون انستركسيون هي اللوب تاع الالغوريثم، هي لا سوم تاع الالغوريثم. عندي لهنا لافيشاج لوتيليزاتور بيسك عليه لوتيليزاتور راح يتعامل غير مع لي انستركسيون لير اي كرير. دونك لهنا درت لي كرير افيشيت لير دخل بها لوتيليزاتور لي دو فالور، ابري راح يصرى له طول ان افيشاج. لافيشاج هذا واش هو لا سوم دو الفاريابل الاول اللي هو اكس 5، من بعد شين دو كاركتير بلس، من بعد لو فاريابل ايكغيك 2، من بعد شين دو كاركتير يساوي اللي هي ماشي اون شين دو كاركتير لهنا، سي ان كاركتير. علاه؟ باسكو راهو يتكون من حرف واحد، سي كوم ان كاركتير. ابري راح يتصافيشا لو فاريابل زاد اللي هو 7. دونك لهنا تصافيشا لوتيليزاتور باللي راهو دخل 5 و 2 لا سوم دو الفالور الاولى اللي دخلها بلس الفالور الثانيه اللي دخلها عطات له هاد القيمه. اذا هذا كان فيما يخص لا سوم. اما فيما يخص لا سوستراكسيون مولتيبليكاسيون يكفي فقط اننا نبدلو في لوبيراسيون هذه. اذا كنت حاب ندير لا سوستراكسيون ندير موان، واذا كنت حاب ندير لا مولتيبليكاسيون ندير نجمع. نحي الموان هذا لله. اذا وصلنا الى نهايه الفيديو تاع اليوم، نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.